السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم واحد الصالون عاد فرشو في هذا المطروز الملكي 3D. باش نذكركم بالالوان، هذا المطروز هذا راه عندنا فيه 4 ديال les couleurs، كاين فيه ال blanc cassé وكاين فيه ال grenat ديالو، كاين فيه الازرق ديالو، شي حاجة متقونه، شي حاجة زوينة، فيها الورده وال simple ديالها وال motif ديالها. الصالون ديال اليوم ان شاء الله اللي بغيت نشارك معكم خدمته في هذا ال beige taupe هذا اللي هو اللون tendance حاليا في جميع الزواق تقريبا كتلقاو هذا ال couleur هذا. شوفوا معنا الصالون كيف جا ومرحبا بكم. كيف كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هذا الصالون هذا جا على شكل I، ما فيه لا كوانات لا فرماجات. احسن طريقه قلنا نفرشوا بها هي نديروا les départs في الجناب ومضمه الوسط في السداري الوسطاني. les petits coussins و les cales d'eau ديغراديناهم بهاد ال doré هذا ودرنا حتى في اللسانات. الخدادي خدمناهم simple بهاد المجدول ديال الصم هذا، شي حاجة première qualité. واللور ديال الخديه راه خلينا غير simple، التلميطه خليناها بال matelassé. ممكن دير matelassé، ممكن تخليها simple، حتى simple كتجي زوينة. والنتيجة هانتوما كتشوفوا صراحة الصالون طلع رائع تبارك الله. خاميه حتى هي درناها في هاد la couleur هذا، درنا الشبكة من الفوق ودرنا شي حاجة مطروزه لتحت، جات عطية منظر زوين. وديغرادينا بالزربيه حتى في هاد ال beige taupe. صراحة الصالون طلع رائع، طلع تيحمق، بالصحة والراحة مواليه. وحتى نتوما مشاهدينا الكرام، الا عجبكم الصالون ديروا j'aime الفيديو واشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفونا. واللي بغى يجي عندنا المحل، حنا كاينين في سوق القريعه في درب السلطان دار البيضاء. مرحبا بالجميع. اللي بغى يتواصل معايا في التليفون الواتساب هو هذا. مرحبا بكم، الف مرحبا. ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو الا عجبكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.